اهلا بحضراتكم في قناة ديكور ورسم. معكم امير اسعد. النهاردة هنعمل تركيب بديل الرخام وبديل الخشب بطريقة مبتكرة واحترافية. الحائط اللي حضراتكم شايفينه دوت 4 متر 80 سنتي. هنبدأ نقسم الشكل، وعملنا زي ما حضراتكم الشكل باللزق، بحيث ان احنا نحدد مكان الشاشة ونحدد بديل الرخام وبديل الخشب. وبنبدأ لما العميل بيعجبه الشكل بنبدأ نخطط زي ما حضراتكم شايفين، لان ما ينفعش نشتغل على طول، لازم نشوف الشكل الاول ويشوفه مناسب للمكان ولا لا، وبعد كده بنبدأ نشتغل. اول حاجة طبعا بنقيس الجنب يمين وشمال، وبنشوف بالنسبة لنا الحائط مظبوط ولا لا. والحائط ده طبعا فيه بتاع حوالي 4 سنتي او 5 سنتي مش مظبوطين من الجناب، ومن الارتفاع من السيراميك لحد فوق في حوالي 1.5 سنتي، فطبعا الدنيا مش متظبطة فيه. فبنبدأ نشتغل زي ما حضراتكم شايفين كده. هنجيب من الناحية اليمين بحيث ان احنا اي عوجة او حاجة تيجي في الاخر ناحية الشباك او الستارة ما تبانش في الحائط بتاعنا. قسنا شريحة بديل الخشب البداية اللي على اليمين، وزي ما حضراتكم شايفين كده بنديها سيليكون عظم، والسيليكون بنفس الطريقة كده. وهنا يعني في الحائط ده هياخد سيليكون زيادة عن الطبيعي، يعني جنب زي كده ممكن الشغل اللي هنعمله فيه ياخد 10 سيليكون، لكن في حائط زي كده ممكن ياخد 15 او اكتر من 15، لان الحيطة عالية واطية جامد، ولازم تدي بديل الخشب في الحوائط العالية والواطية ازيد من الطبيعي. بنبدأ زي ما حضراتكم شايفين شريحة شريحة كده، وبتظبط اهم حاجة مقاساتك، عشان يعني زي ما حضرتك شايف كده تحت السقف جاية مسطرة القطعية. هنا لقيت بقى الحتة دي كان فيها عوجة جامد قوي، فبدأت اثبتها بالتيب واسيبها 10 دقايق كده تعضم، وابدأ اكمل. وبعد كده باخد الشريحة اللي بعدها بعمل الخلع بتاع علبة الكهرباء. طبعا بحط اللوح الاول بتاع بديل الخشب، وباخد اللقطة بتاعت علبة الكهرباء، وببدأ بعد كده اقطعها زي ما حضراتكم شايفين. ولو في علواطي بديله سيليكون قبل ما اشتغل تاني بين الشريحة والشريحة زي ما حضرتك شايف. يعني الجزء اللي فوق ده فيه عالي واطي جامد، فببدأ ازود له السيليكون. طبعا هو واخد كمية السيليكون ديت علشان في بديل الخشب 21 لوح، لكن هو لو مفيش بديل الخشب بالكمية دي اكيد مش هياخد السيليكون ده كله. ببدأ ودي مهمة جدا، لازم حتة قماشة معاك، لان في سيليكون بيطلع على بديل الخشب لو سبته هيبقى مشكلة وهيعضم. بتبدأ تركب طبعا شريحة شريحة، ولو في سيليكون طلع منك بتبدأ بقماشة تنضفه. طبعا ميزة بديل الخشب بيدخل عاشق ومعشوق في بعض، مش بيبان فواصل ولا لحمات زي ما حضرتك شايف كده. بنبدأ نرص الشكل بتاعنا والقطعيات. لو حضرتك بصيت تحت السقف كده مسطرة طبعا شكلها شيك جدا. وبعد كده بنبدأ ناخد الجزء اللي تحت الشاشة او تحت اللوح بديل الرخام، وطبعا القطعيات بتاعته بتاع بديل الخشب زي ما حضرتك شايف كده بصفيحة منشار. الدنيا سهلة بس بتطول بالك، هو الشغل بتاعه مقاسات وتطول بالك عليه بحيث اللي انت تقدر تعمل حاجة كويسة. بنبدأ نخلص الجزء اللي تحت الشاشة. الجزء ده طبعا هيسهل لنا كتير في الحائط بتاعنا، وهيحكم لنا بديل الرخام هيجي بالظبط فين. وطبعا يعني انا بشرح لك زي ما انا شغال بالظبط، يعني مش بخبي حاجة. لما بتيجي في علبة كهرباء زي كده انت بتظبط علبة الكهرباء على الاصغر، يعني انا مقطع علب الكهرباء اصغر من الطبيعي. بعد كده الكهرباء ممكن يحط مسمار يقطع حتة صغيرة احسن ما تقطعها كبيرة، وتبقى بعد كده زي ما حضرتك شايف بتاخد خلع بنفس الطريقة كده. تبدأ تعلم قد علبة الكهرباء، انا بعمل اصغر شوية زي ما حضرتك شايف كده، وبعد كده بفرغها وبتيجي تركب بتلاقيها بص بالظبط، وممكن تكون اصغر من الطبيعي شوية، وبعد كده ممكن تقطع فيها براحتك، لكن لو اتقطع الكبيرة دي بتبقى مشكلة. بكمل طبعا احنا مش هنعمل اللوح كله، احنا بنعمل بروفة كده
على اللوح، وهنقطع الزيادة اللي احنا عاملينها ديت. يعني احنا هنقف عند بديل الخشب اللي احنا عاملينه. ببدأ اراجع واقيس بديل الرخام على الالواح الخشب اللي تحت، وخدت مقاسها وببدأ اطبعها على اللوح او اخد المقاس على اللوح زي ما حضرتك شايف. بتقيسه بمسطرة، بتاخد بالقلم الفلوماستر الاسود وتراجع المقاس تاني. دي مهمة جدا اللي انت تراجع المقاس كذا مرة، عشان ده لو اتقطع ما فيش رجوع فيه يعني، والغلطة فيه بفورة. بعد كده بتجيب قطر جديد وبتبدأ تقرص على اللوح زي ما حضرتك شايف كده. بتمشي ماشية، واهم حاجة تمشي مظبوطة، لان القطعة بتاعتنا اليدوي مش بتبقى زي الكمبيوتر يعني، بس انت بتحاول تخليها على قد ما تقدر كويسة. بتثبت المسطرة اللي حضراتكم شايفينها كده، وبتمشي على الخط الاسود اللي انت عملته. وبعد كده في حز طبعا اتعمل من القطر، فانت بتحط القطر تاني وبتمشي جوه الحز ده، بحيث اللي هو يقطع في اللوح بديل الرخام ويعمل حز اقوى من اللي هو معمول، عشان لما تيجي تقطع يساعدك. زي ما حضرتك شايف كده، يعني انا ماشي بالراحة خالص، لان انا ماشي على الحز اللي انا عملته. بعدي مرة واتنين وتلاتة واربعة وبراحتك خالص، يعني انت ما تستعجلش في الشغل ده عشان يطلع مظبوط. وبجيب اي حاجة ليها سن زي زاوية كده او حاجة، احطها تحت الخط بالظبط، وببدأ اضغط بالراحة خالص، وبيبدأ يتقطع زي ما حضراتكم شايفين بكل سهولة. بعد كده بقى عايز احدد علب الكهرباء على اللوح. بحط لزق وبعمل سيليكون مربع فوق اللزق زي ما حضرتك شايف كده، عشان اطبع علب الكهرباء في ظهر اللوح، واضمن اللي هي هتبقى 100% مظبوطة. ببدأ اثبتها واظبطها على المقاس بتاعي بالظبط. وبعد ما بثبتها واظبط، بطبعها واضغط عليها في الحيطة زي ما حضرتك شايف. انا كده ثبت تمام. الماسك اللي فوق مش عايز اريح على الحيطة الا ما اضمن كده انا ضمنت اللي هي مظبوطة. بروح اتقرص عليها، بتطبع لي مكان علب الكهرباء، مكان السيليكون اللي انا كنت عامله في الحيطة. بعد كده بالصاروخ بقطع على الاقل شوية، وبعد كده بمسك صفيحة المنشار وببدأ افرغها، عشان الصاروخ لو دخل في اللوح جامد هيبقى شكله بايخ. لكن انا بقطع على القد بالظبط، يعني بقطع جزء صغير وبكمل بعد كده بصفيحة المنشار. ودي افضل طريقة، لان الصاروخ لو جري في اللوح هيبان في شكله من الوش، شكله مش حلو. فانا باخد حز بس اللي انا اقدر اعدي منه صفيحة المنشار، وبعد كده بصفيحة المنشار زي ما حضرتك شايف كده اقطع، احسن ما اضغط بالصاروخ واقطع فتحة كبيرة وشكلها تبقى. وانا زي ما حضراتكم شايفين يعني السيليكون التروب بتاعته باينة، ما قطعتهاش، لاني انا يعني بقطع جزء اصغر من العلبة، كمان اصغر من الطبيعي. وبعد كده سهل بقطر تقطع، احسن ما تقطع قطعة كبيرة. زي ما حضراتكم شايفين بنراجع تاني على المقاس، ويعني الحمد لله مظبوط جدا. ومكان علب الكهرباء اتفتحت صح، عشان انت عملتها بطريقة بردك ذكية شوية وطبعتها في ظهر احسن ما تاخد مقاس. بعد كده طبعا عشان الحائط ده عالي واطي عندي، اللوح بياخد 3 سيليكون. يعني الطبيعي بتاع اللوح 2.5، بس انا زودت شوية عشان المطبات شوية اللي في الحيطة اقدر اعالجها بكتر السيليكون اللي يتعضم وتمسك كويس، ما يبانش اي حاجة بعد كده في اللوح. ببدأ اغرقه سيليكون زي ما حضراتكم شايفين كده، برمي سيليكون وبزيادة كمان. يعني زي ما حضراتكم شايفين كده مفيش 10 سنتي ما فيهمش سيليكون، وبحط على اللطرف بتاعته. بعد كده بنمسك بقى، لازم 2 قصاد بعض. اللوح ب800 جنيه او 850، ده المستورد. الطبعة بتاعته بتبقى ممتازة، واللمعة بتاعته كويسة جدا. وبديل الخشب، العود بديل الخشب 17 سنتي عرض، بيبقى عامل 310
وده 17 سنتي ده يعتبر اقوى حاجة موجودة في السوق، او محمل شوية عن 20 كمان وال12. ببدأ اي حاجة بحس اللي هي مش شبعانة سيليكون او فاضية شوية من تحتها، ببدأ اشبعها واديها سيليكون واظبطها بحيث السيليكون يتوزع تحت كويس جدا ويمسك اللوح بطريقة صحيحة. بعد كده ببدأ اخد مقاسات الاجزاء بتاع بديل الخشب زي ما حضراتكم شايفين كده. باخد مقاس لان الحيطة عندي مش مظبوطة، وبعمل هنا مكان الزاوية اللي هعملها. في زاوية انا هعملها حوالين بديل الرخام، فانا ببدأ تحت التكييف عملت شريحة صغيرة عشان حضراتكم هتفهموا ليه بعدين، عشان اعمل تربيعة. ببدأ اقفل زي ما حضراتكم شايفين. التقفيل طبعا يعني واضح اللي هو مظبوط جدا، مفيش اي حاجة فيه، كله مسطرة. لو بصيت تحت التكييف تحت السقف هتلاقي القطعيات ممتازة جدا زي ما حضراتكم شايفين. ببدأ اكمل. هتلاقي حضرتك عوجة الجنب انا جبتها في الاخر خالص، يعني تحت 5 سنتي فوق 9 سنتي، في يعني 4 سنتي او حاجة. طبعا كتير جدا، بس انا لما حطيتها ناحية الشباك ما بانتش زي ما حضرتك شايف، ولو بانت مش تفرق قوي قد ما هي تبقى على اليمين. برضك يعني الحمد لله مش باينة. وفي ستارة هتيجي والتكييف، والجزء ده مبقاش العين عليه زي الجزء اللي على اليمين في داخل باب الشقة. ببدأ اكمل الشرايح اللي فوق بديل الرخام، وطبعا باخد شريحة ومقاس لان الحيطة عندي فيها 1.5 سنتي معوج، فما بتبقاش مقاس واحد. فطبعا دي بتبقى متعبة الفن اللي بيركب، بس انت لازم بقى تطول بالك عليها شوية عشان تطلع الشكل كويس في الاخر. بتبدأ تمشي شريحة. طبعا بتوصل للتكييف، بتشوف بقى الجزء قد ايه وبتعمل له خلع صغير زي ما حضرتك شايف، وبتزود له سيليكون. وبعد كده بتكمل اللي فوق التكييف عشان الشكل يبقى كله واحد. طبعا بتحاول تخليك القطعات مظبوطة في الحاجات دي، عشان هو الشغل بتاعنا ده يعتبر قطعيات. وبكده هنبدأ نعمل زاوية، لان احنا بديل الخشب عندنا بارز شوية، فاحنا هنركب زاوية. ودي افضل طريقة للي عايز يعمل مكان الشاشة وما يعملهاش بارزة ووراها ليد، فانت بتعملها بنفس الطريقة كده. بتبدأ تاخد مقاس الزاوية بالظبط. طبعا احنا تحت الزاوية دي صنفرنا وظبطنا عشان لو في حاجة معوجة بسيطة تقدر تعالجها. بتبدأ تاخد مقاس الزاوية بتاعتك زي ما حضرتك شايف كده، وتحط لها سيليكون وبزيادة، وبتبدأ تثبتها في بديل الخشب. برضك الجزء اللي فوق زي ما حضرتك شايف. طبعا بتثبتها وبتلزقها بالتيب، بس طبعا مش بنصور كل حاجة علشان وقت الفيديو. الحاجات اللي ملهاش لازمة أو مش بنصورها. أهم حاجة توصلك الفكرة بطريقة صحيحة. الحاجات اللي بتاخد وقت على الفاضي أو هي مفهومة مش بنصورها، الفيديو هيطول جدا. زي ما حضرتك شايف كده بنثبت الزاوية كويس جدا، وبنبدأ بقى نشيل التيب. طبعا الحاجات دي بتشتريها عشان اللي مش عارف من الرواعي في مكان هناك. هسيب لك فيديو انا نزلت وصورت ووصفت لك الطريق من اول ما تدخل من العتبة والاسعار وكل حاجة. هسيب لك فيديو في صندوق الوصف في كل التفاصيل، وفي الوصفة من اول ما تدخل العتبة لحد ما توصل المحل. وبعد كده بقى بتبدأ
تشيل الزاوية، والزاوية دي طبعا بتعمل شغل حلو جدا جدا زي ما حضرتك شايف كده. بتظبط الحائط بتاعك وبتعمل للشاشة شكل جمالي بجد فظيع قوي. وطبعا يعني واضح قدام حضراتكم. تبدأ تفنش بقى الحائط بتاعك خالص زي ما حضرتك شايف كده. اتمنى يكون الفيديو عجبكم والطريقة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مهتم بمجال الديكور اشترك في القناة وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.